اشتغل كندرجي ليوم؟ ليش لا؟ مرحبا، أنا زياد. للعالم ما بتعرفني، قررت أعمل سلسلة 30 فيديو، كل يوم جرب شغل. تابعوني، اعملوا لي follow لحتى تشوفوا الفيديوهات اللي جاية. ما عندي معك، بعتذر منك. مزوع معي، مزوع على المكنة. أنا ما عندي وقت لهيك شيء. مشي الحال قبل. اللي بالمسرحة من 59. اسمي إبراهيم عرب، أبو حبيب عرب. استاذي بالمصلحة اليوم حيكون حبيب عرب، ابنه للحج. شغلتنا هي في خزق هون، منلزق مطرح الخزق، نلزق طرفين. okay. نتركها لتنشف. ايه، شو بعمل هيدي؟ نلزق هيدي هون، زبدة هون. بعدين شو بنعمل؟ بنطبقها بعضها. برايك حعرف اعمله ولا لا؟ لحتى ما تعرف، عملية نظرية. لجوا قد ما فيك بتفوت ايدك لجوا محل خزق. شو الخطوة الثانية هلا؟ بدي ارجع على المكانة. يعني خلص. تمام. مشي حالك؟ هي قصة كلها سوا. حيكون تعلمت المصلحة؟ هلا تعمل درس. قد بتقيم شغلي من 10؟ يعني مبدئيا تمام، على 10 مبدئيا. وشو بنحب نقول بالأخير؟ ليش لا؟ وهيك بتكون خلصت تجربتنا لليوم. خبروني شو لازم اشتغل بالفيديوهات اللي جاية، وما تنسوا تعملوا لي follow.